السلام عليكم. اليوم وصلنا للفيديو على شابيتر 7 من لا بواط ا ميرفاي. شفنا دوطخ فيديو اللي كيقدمونا شابيتر 1 حتى شابيتر 6. دابا وصلنا لشابيتر 7. غنشوفوا لي زيفينمون برينسيبو، غنشوفوا الشخصيات اللي في هذا الشابيتر 7. بسم الله. Alors les préparatifs de l'Ashura. دابا وصلنا لاستعدادات العاشوراء. دونك شفنا في شابيتر 6 ان الاستعدادات بداو 8 ايام قبل. دابا وصلنا الباقيه يومين العاشوراء. دونك لي بريباراتيف دو لاشوراء كومونس. لي فام العيالات ساشيت دي طامبوران اي دي بوندير، غيشريو العيالات غيشريو تعارجوا البنادم باش يحتفلوا بالعاشوراء. دو جور افون لاشوراء، هي يومين قبل من العاشوراء. لو بير achète au narrateur une trompette. الاب شرا لسيدي محمد واحد لا ترومبيت، هذيك اللعبه اللي كينفخوا فيها وكدير الصوت بحال البوق. il ne tarde pas à faire résonner l'instrument. Donc le narrateur يستعمل هذا الانسترومون، هذه الآلة الموسيقية كيلعب. كون ليكوليا حموصة، غيجي الصديق ديالو حموصة اللي كيقرا معاه في المسجد صيفطو الفقيه. هذا حموصة دونك الاسم ديالو الحقيقي هو عزوز بالرضا. envoyé par le frère، ترسل من طرف الفقيه. vient le chercher. On a besoin de lui pour l'équipement des lustres. محتاجين سيدي محمد باش يكمل يساعد هاد التلاميذ ديال المسجد انهم ينظفوا ويركبوا التريات فين كيعلقوا الشمع واللمبات اتسيتيرا. لي زيكوليي ساكتيف على بوزوني. دونك مشى للمسجد ولي زيكوليي، دونك هنا شو مع لي زيكوليي هما التلاميذ ديال ليكول كورانيك ديال المسجد. على بوزوني العمل، بداو في الخدمه. كوم دي فورمي، بحال النمل. هنا عندنا كوم دي فورمي، عندنا واحد لا فيغور دو ستيل هي لا كومباريزون، المقارنه. راه كاين فيديو كيشرح شكون هي المقارنه و لي فيغور دو ستيل الاخرين. il termine le travail avant le coucher du soleil. سالاو الخدمه ديالهم في المسجد قبل من غروب الشمس. et retourne chez eux، وغيرجعوا للدار. l'enfant trouve sa mère ennuyée. فسيدي محمد غيرجع للمسجد، رجع من المسجد غيمشي للدار غيلقى سا ميغ اونويي، منزعجه مقلقه. علاش؟ كار لو بترول دو لا لامب سيت ايبويزي، حيت هذاك الزيت باش كيخدموا اللامبه تسالات ليها. شنو غدير لاله زبيده؟ ايل بري دريس العواد، غطلب من دريس العواد دو لويون لابورتي، غطلب من دريس العواد لو ماري دو رحمه انه يجيب ليها هذا لو بترول. سيت نوي le garçon, donc le garçon c'était Mohamed le narrateur الحكي، dort bercé par son bonheur. أي نعس هو سعيد. pourquoi؟ علاش؟ هي عندنا جوج ديال النقاط غيشرح لنا على السعادة، سبب السعادة ديال سيدي محمد. son père lui fait part de son intention de l'emmener avec lui demain au souk pour qu'il choisisse سي جوي. غيديه غدا معاه باباه السوق باش يختار اللعاب ديالو. هادشي باش شفنا ان سيدي محمد، شوف معايا هنايا، سيت نوي لو غارسون دور بيرسي بار سون بونور. هادشي علاش الناراتور اي تري كونطون باسكو فا اشتي دوطخ جوي، غيختار وغيشري اللعاب اخرين. لو ماتان après le repas, le père et son fils partent vers le souk. Donc نهار الاخر لو بير مع النبي عليه مع سيدي محمد غيمشيو للسوق. ils achètent des jouets, un cierge et un cierge. غيشري دي جوي لعاب et un cierge، يعني واحد الشمع مزيان. من غيشريو هذا لو سيرج، هذا كادو للفقيه بمناسبه عاشوراء. avant de se rendre chez le coiffeur عبد الرحمن. دونك هنا هو عندنا واحد نوفو بيرسوناج، دونك عبد الرحمن لو كوافور الحلاق. دونك سيدي محمد مشى مع الاب ديالو للسوق، شراو دي جوي لعاب، شراو ان سيرج بور لو فقيه، وغيدوزو عند لو كوافور. عارفين حيت قرب عاشوراء العيد، لو ناراتور خاصو يحسن الشعر ديالو. لو ناراتور نيم با سيت بيرسون. لو ناراتور ما كيحملش هاد الحلاق عبد الرحمن، ديابوليك، قالنا هاد الشخص الشيطاني. علاش؟ كي لو سيركونسيغي، حيت عارفو غيختنو ان جو واحد النهار. دونك حيت بشحال هادي كان الحلاق كيحيد السنان كيختن، دونك سيدي محمد عارف انه غيجي واحد النهار هاد الحلاق غيختنو. هادشي علاش ما كيحملوش. دونك لو ناراتور عند الحلاق عبد الرحمن غيوصف لنا هادوك الحلاق، غيوصف لنا المحل، غيتكلمنا على الناس اللي كيدخلوا المحل، غيتكلمنا على هذا عبد الرحمن والحوارات ديالو مع الزبناء ديالو. il y a des clients qui viennent demander au barbier، كاين كليان كيجيو يطلبوا من الحلاق دو روماد علاجات، يعني هو حلاق كيختن وكيدير الحجامه وكيعطي علاجات، كيعطي وصفات للناس اللي مرض. pour leur maladie
Après de longues discussions, donc longue discussion, le narrateur غيجيب لنا الحوار ديال عبد الرحمن كيتكلم بزاف غيتكلم مع لي كليون ديالو. اي لا سانيي ولا ناراتور تكلم على واحد الحجامه فاش دخل سيدي محمد مع باه لقى الحلاق كيدير واحد الحجامه لواحد الزبون. ها هي لا سانيي دان كليون لو كوافور غاز لا تيت غيجي الدور ديال سيدي محمد لو كوافور غاز لا تيت دو ناراتور غيحس ليه الراس ديالو الى لوي بلاس وغيجرحو. يعني لو ناراتور كيخاف من الحلاق ما كيحملوش حيت غيختنو وزاد هاد النهار فاش غيحس ليه الراس ديالو غادي يجرحو في الراس ديالو. De retour à la maison, le garçon mange. فاش رجع سيدي محمد للدار مع الاب ديالو mange vite afin de pouvoir jouer avec Zineb et d'autres enfants jusqu'au coucher du soleil. حتى الغروب الشمس. Après un bain douloureux, il mange et s'endort. يعني le narrateur, donc il y a de retour à la maison, le garçon mange vite afin de pouvoir jouer avec Zim, يلعب مع زين, et d'autres enfants مع أطفال آخرين jusqu'au coucher du soleil حتى الغروب الشمس. Après un bain douloureux, donc حيت اليوم الموالي عاشوراء, le narrateur خدا واحد لو بان, واحد الحمام دوش douloureux مؤلم, يعني عارفين الناس راه ما كيبغيوش يدوشوا, دونك هو غيدوش بزاف وماما غتضربو غتغوت عليه. il mange et s'endort وغادي ينعس. À 3 heures du matin, sa mère le tire d'un sommeil doux. مع 3 ديال الصباح ماما غتفيقو بواحد لو سومي دو, واحد النوم هادئ. علاش؟ حيت خاصو يمشي يحتفل بعاشوراء في المسجد مع الفقيه والاصدقاء ديالو. il s'habille de vêtements neufs, غيلبس حوايج جداد, et se dirige vers le مسجد et se chausse de ses babouches neuves, وغيلبس حتى البلغه الجديده ديالو. صايي دونك حنا وصلنا في الاول ديال الشابيتر كان 2 جور افون لاشورا, يومين قبل عاشوراء. دابا وصلنا للنهار ديال عاشوراء à 3 heures du matin مع 3 ديال الصباح à bonne heure باكرا. لو ناراتور غيفيق باش يمشي يحضر الاحتفال بعاشوراء في المسجد مع الاصدقاء ديالو. Dans la rue, donc سيدي محمد ما غيمشيش مع 3 الصباح للمسجد بوحدو, غيمشي مع باباه. Dans la rue, le père lui donne 5 francs et un cierge. بابا يعطيه 5 فرانك et un cierge وديك الشمعة اللي شراو pour le فقيه. هذا هو لو كادو d'Ashura pour le فقيه. Dans le مسجد éclairé, يعني المسجد مضوي مزيان حيت بالمناسبة ديال عاشوراء مع هذيك 3 ديال الصباح شاعلين بزاف ديال الشمع. Les écoliers psalmodient du Coran. Les élèves, les écoliers كيقراو القرآن في المسجد avec ferveur. Aujourd'hui, ils fêtent l'Ashura حيت اليوم كيحتفلوا بعاشوراء. À cette occasion, بهذه المناسبة, le فقيه accorde à ses disciples 3 jours de vacances. غيعطي التلاميذ ديالو 3 ايام ديال عاشوراء. دونك ما تنساوش, دونك حنا كيما قلنا دابا وصلنا لنهار ديال عاشوراء. سيدي محمد افيك لي زوتر لي زيكوليي التلاميذ في المسجد. Aujourd'hui il fête l'Ashura. وقلنا à cette occasion le frère accorde à ses disciples, غيعطي les élèves les écoliers 3 jours de vacances, غيعطيهم 3 ايام ديال العطلة ديال الراحة بمناسبة ديال عاشوراء. Alors après le déjeuner, au cours duquel le narrateur s'est régalé de gâteaux, يعني من بعد الغداء واللي فيه لو ناراتور سي ريغالي دو غاتو, يعني استمتع بالماكله ديال الكاطو حيت المناسبه ديال عاشوراء راك عارفين كيكون طابله عامره بلي غاتو ايتترا. لو بير لومين معلم بالسلامه غياخد معاه سيدي محمد avec lui au sanctuaire مولاي إدريس, غيديه معاه لضريح مولاي إدريس pour accomplir des prières باش يصليو. L'enfant passe l'après-midi à écouter les récits sans tête ni queue de لالا عيشة. في العشية غتجي عندهم للدار لالا عيشة, ولولا غاتو غيسمع هادوك القصص اللي قالنا. شنو قالنا على هاد القصص؟
سون تيت ني كو، ما عندهم لا راس ولا رجلين، يعني واحد القصه ما مفهوماش، ما عندها حتى معنى بالنسبه لو ناراتور. كي رون فيزيت ا سا مير، دونك لاله عيشه اللي جات زارت لاله زبيده في الدار ديالها. ال دي، ال شكون هي ال؟ دونك سي فيمينين، سي لاله عيشه. Elle dit que les affaires de son mari prospèrent. خبرات لاله زبيده ان الخدمه ديال راجلها بروسبير، يعني غاديه مزيان. شفنا ان مولاي العربي وقع ليه مشكل مع الشريك ديالو، مشى ليه المحل لاله عيشه، باعت لي بيجو، باعت لي موبيليي ديالها، باعت الاثاث، باعت المجوهرات ديالها باش تساعد الراجل ديالها. دونك دابا مولاي العربي راه لي زافير ديالو، الخدمه ديالو بروسبير، غاديه كتزدهر. au moment où la visiteuse هي الزائره لاله عيشه veut lui confier un secret، بغات تعاود واحد السر لاله زبيده. la mère envoie son fils jouer sur la terrasse، غتصيفط سيدي محمد يلعب في لا تيراس باش ما يسمعش هاد السر. لو سوار لا فام بار، في العشيه مشات فحال هاد لا فام. كي هي هاد فام؟ سي لاله عيشه. دونك في شابيتر 7 شكون هو ليفينمون برينسيبال دون لو شابيتر 7؟ هو لا سيليبراسيون دو لاشورا، الاحتفال بعاشوراء. عقلوا على هادشي كنقول بالفرنسي، فهموا بالعربيه ولكن عقلوا بالفرنسي. دونك لا سيليبراسيون دو لاشورا. دونك à cette occasion le narrateur qu'est-ce qu'il a acheté? Il a acheté des nouveaux vêtements, des vêtements neufs. Il a acheté des jouets، شرا اللعاب، شرا حوايج جداد، وشرا ان سيرج pour le frère، وشرا واحد السيرج للفقيه. Il a donné 5 francs au frère، وفوقاش مشى احتفل بعشرة مع الاصدقاء ديالو في المسجد à 3h du matin، مع 3 ديال الصباح. وتسالى chapitre 7 la visite de Lalla Aïcha qui est venue raconter un secret. غتعاود واحد لو سكري، واحد السر لاله زبيده. في الشابيتر اللي من بعد غنشوفوا شكون هو هذا لو سكري ديال لاله عيشه اللي عاودته لاله زبيده. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا شويه من هذا لا فيديو. الفيديو الماجي ان شاء الله غيكون على شابيتر 8. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.